نلوحهم لكم في القناة، ولكن انا بغيت شي حاجة اللي غادي نطيبوها لكم مباشره، غنديروا لكم مباشره. يلا ما تعطلتوا. سباكيتي بالخضر، يلا ها هي ثاني اختيار، بقى لنا اختيار واحد، البيتزا. واخا. صافي. ناديه. دابا ثلاثة الاختيارات. المهم حنا غادي نكتبوا، انا غادي نكتبهم في الصندوق ديال، غنكتبهم في المنتدى ونخلي لكم، غادي نعطيوكم تقريبا 10 ايام هكاك، وغادي نشوف شكون اللي فيكم، شكون اللي غتطلع اعلى نسبه فيها. الشربات ديال ها زادنا حكيمة. زادنا رابع اختيار. لا، في بالنا هذه غنديروهم. لا. الشربات. الشربات عندنا بزاف بزاف. لا لا، انا لا خديجه، عندنا الشربات بزاف وبالانواع، واللي يقدروا ياكلوا يشربوهم لكم الدراري، يعني ماشي حيت كاين شي شربات ما تيقدوش يشربوهم. مرحبا حنان اختي. ولكن كدايره؟ لا، حنا غنديروا لكم شربات اللي يمكن لكم كلشي يشربهم، الصغار والكبار، وسخان في هذا البرد. ليلى. وانت الببوش. البارد هذا. وانت الببوش ليلى. صافي، غنصيفطو لك في الواتساب هنايا. صافي، غنمشيو ان شاء الله. من هذا الاختيار، المهم حنا غادي نحطوا لكم دابا طلبت القرعة المعمره، وطلبت الشوربه، وطلبت لينا البسطيلات، لا سباكيتي بالخضر، وطلبت لينا البيتزا. ليلى اختي بغات تا ببوش. الساندويتشات ديال الاطفال، ها هما 5 اختيارات. صافي واخا ان شاء الله باذن الله. المهم انا اللي غادي ندير لكم قرعات وانتم غادي تصوتوا، واللي صوتوا فيه انا هادو غادي نديرهم لكم كاملين، ولكن اللي جابت اعلى تصويت غادي نديروها لكم مباشرة. حنان ترجمي. يعني مباشرة غادي تشوفوهم داكشي حنا وياكم تنطيبوه وحده بوحده، وغتشوفوا كيفاش ملي كيكونوا، حيت بزاف الكواليس حنا كنحيدوهم ملي كنديروا المونتاج، يعني ما كيبانوش. غادي نخليكم وتشوفوا كيفاش غادي يكونوا، باش غتشوفوا الخطوات اللي كيكونوا، يعني راه ماشي ساهله. الواحد عاد كيجي كيطيب، الواحد كيبان ليه ديك 8 دقائق او 10 دقائق راه ماشي هي اللي كلها كتكون في الطياب، لا تصبح خطرات تكوني تطيبي ساعة، ساعة ونص حتى ساعتين، ولكن في المونتاج كنديروا 10 دقائق، 8 دقائق، حتى 7 دقائق، غير باش كتجي صغير باش بنادم ما يملش. ولكن دابا حنا غادي ندير لكم مباشرة، غادي تشوفوا كلشي داكشي على حقه وطريقه، غادي تشوفوا داكشي بالغرامات، كلشي كيفاش داكشي كيفاش كيطيب، كيفاش كنكونوا انا وخديجة في الكوزينة. مرة كنتناقروا انا وياه على شي حاجة، كتقول هي بغات هادي وانا بغيت هادي. سلام كريمة. المهم غادي تشوفوا كلشي. مرحبا بك كريمة. وكنتمنى ان شاء الله نكون دائما عند حسن الظن ديالكم، هذا هو اللي بغيت، وباش ما نطولش عليكم وما نكونوش تاني تقال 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 بزاف، غادي نودعوكم. وحنا غادي ان شاء الله انا غادي نكتب كل شيء هذا الشيء عندي في صندوق الوصف. شكرا اختي كريمة. غنكتب هذاك الشيء كاع الطلبات ديالكم اللي درتو غادي نكتبهم ان شاء الله، باش كلشي، باش تبقاو كلشي على خاطركم. واللي حتى اللي ما جاتش، حتى اللي ما جاتش التصويت بزاف غادي نديرو لكم وغادي تشوفوه، حيت بزاف الطلبات، انا اصلا تاني جاوني الطلبات بزاف على les sandwichs ديال المدارس والشربات من غيركم نتوما، ولكن لا غندير كلشي التصويت، واللي صوت وخدا اعلى التصويت هما اللي غادي نديرو. ودابا السلام عليكم، وكنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وخليناكم في رحمة الله، وبسلام عليكم، وتتفرحوا معنا إن شاء الله بإذن الله ديما. وباي باي. السلام عليكم، تهلاو في راسكم، ونتمنى نكونوا خفافين على قلوبكم، هادشي اللي كنتمنى، ونتلاقاو إن شاء الله في live آخر إن شاء الله بإذن الله. نهاية الحلقة صفية، مرحبا بك في الحلقة الجاية. السلام عليكم والله يوفق الجميع.